نحكيو ونحبوها النهضة على راسنا وعينينا اذا تقدمنا تورينا. اما من اللي جات واحنا نخلقوا في مشكل، نحطوا ساق تغرق ساق، نحكيو في نقاب. في تحب تتنقب خلي تتنقب، اما ما تقلقنيش انا ما تتهمنيش، ما تقولش انت بيك وانت عليك. وكل واحد ولا في تونس يعملوا له اتيكيت، اللي ماهوش معاهم ماسوني. ولا انا ماسوني عمري ما سمعت بها، دخلت الانترنت dernièrement والله الماسوني واحد ماسوني واحد ملحد واحد. كنا في تونس كنا نعانيو من مشاكل، ولات مشاكلنا زادت عليها مشاكل اخرى، والناس ولات في ازمة اقتصاديه. اعطيني البطاله، اعطيني شنو اللي تعمل به في البلاد، شنو ربحنا منها الثورة في البلاد، شنو اللي ربحنا منها؟ قسمت البلاد، قسمت البلاد على اثنين، قسمت البلاد tout simplement. Voilà، كلنا متحدين، ما عندنا حتى مشكل، عمره ما كان الاسلام مشكل عندنا، كلنا مسلمين وكلنا كل حد يعني معناها انت تحترم كما يحب، نحترموا بعضنا ومتعايشين طول عمرنا. عندنا اكثر من الاستقلال وقبل الاستقلال قداش توا ولات طلعت حوايج عمرنا ما كنا نتصوروا فيها، نقاب ولا مشكل، اللي يمشي في الشارع ولا مشكل. قبل كنا نقاسيو في عهد بن علي اللي كانوا متلحفات بالخمار، كانوا يقاسيو من اللي البوليس يتبع فيهم. توا ولا بوليس اخلاقي يتبع في الناس الاخرين، وانت من الصغرى قدام المدارس يفرقوا في مناشير، قدام المدارس الابتدائية في الروضات يقريوا في الصغيرات البنات الصغار باش يتلحفوا باش يغطيوا روس. علاش هالجهل هذايا؟ علاش وصلنا لهكا احنا؟ علاش وصلنا؟ زعما عملنا ثورة باش نرجعوا قدام 100 عام لتالي، 100 عام لتالي ما صارش هذايا. معناها vraiment رجعوا بينا العهود عمرنا ما كنا نتصورها. انا نقري توا عندي 30 عام، عمري نهار كنت نتصور روحي نوصل ندافع على حق المراة ولا ندافع على الحرية وعلى هذيك مكتسبات. كنا وقت اللي نجيو برنامج بتاع la femme كنا نقريوه في deuxième année، كي نوصلوا نقلقوا منه نقولوا هذايا c'est un thème déjà dépassé. توا il est d'actualité، il est d'actualité et on est en train de les débattre de plus fort. مصيبة مصيبة مصيبه، هالثوره جبت لنا مصيبة تاع التخلف. لا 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 لا، الثورة.